السلام عليكم يا شباب. قبل كل شيء اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر الجرس. اليوم جايب لكم تحميل افضل 10 اصوات تاثيرات مؤثرات صوتيه للمونتاج. طبعا هذا المؤثرات الصوتيه اكثر استخداما في المونتاج، يعني اكثر اليوتيوبرز او اكثر المنتجين يستخدمون هذا التاثيرات الصوتيه للمونتاج. فطبعا جايب لكم حزمه برابط وملف واحد. طريقه التحميل جدا سهل، افتح الوصف بتحصل رابط التدوينه او الموقع الخاص به. كل ما عليك انك تدخل على رابط التدوينه، هذا هو التدوينه. بعد ما تدخل على رابط التدوينه تنزل لتحت، اذا تبي تقرا المعلومات عن الحزمه. بعد ما تنزل لتحت بتحصل رابط التحميل التاثيرات الصوتيه. اضغط على رابط التحميل. بعد ما تضغط على رابط التحميل بيوديك لصفحات اعلانيه، تتخطى الاعلانات فبيفتح لك موقع. هذا الموقع اب بوكس. اوكي، الحين حتى تحمل الحزمه مباشره في ملف مضغوط اضغط على الداونلود، هذا الزر. اول ما تضغط على الداونلود انتظر كم من ثانيه يبدا تحميل الملف مباشره في جهازك. طبعا ما يحتاج انك تسجل، بروحه تلقائيا يبدا يحمل لك مباشره في جهازك بدون ما تسجل في الموقع. بعد التحميل بتحصل على شكل ملف مضغوط، اضغط على كليك يمين، اضغط اكستراكت او استخراج او فك الضغط، فيبدا ينتج لك هذا الملف. تفتح الملف بتحصل افضل 10 مؤثرات صوتية للمونتاج. فالحين راح بخليكم مع استعراض هذا الأصوات. إذا عجبك المقطع اضغط لايك للفيديو، إذا ما كنت مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. مع السلامة.